one of the early traveler who came to the region called Balbi from Venetia, and he was trying to visit the places where the bear is coming from the Arabian Gulf. And he mentioned most of the places at that time, the coastal region, Dubai, Sharjah, until Ras Al Khaimah. And some of the names were existing at that time. كانت المحاضرة اليوم عن تاريخ الإمارات، نظمتها الجمعية الإماراتية بجامعة كامبريدج، وتكلمت فيها حقيقة عن بعض جوانب الحياة الاجتماعية والاقتصادية في تاريخ الإمارات، وتطرقت لحياة الغوص، وأيضا عن العلاقات التجارية لأهل الإمارات قبل ظهور النفط وبنائهم علاقات تجارية مع العالم الخارجي. وركزت على الجوانب والقيم التي كان يتمتع بها أهل الإمارات في تلك الفترة، واللي كانت طبعا من خلال بنائهم علاقات تاريخية وثقافية مع كثير من شعوب العالم في تلك الفترة. وإذا أردنا أن نتكلم عن التسامح فهو يعد من ضمن قيم أهل الإمارات في فترة ما قبل النفط، فكانوا على علاقات طيبة وقوية ومتينة مع شعوب آسيا ومع شعوب أفريقيا. وكانت هناك جاليات أيضا غير عربية متواجدة في كثير من مدن الساحل الإماراتي، وكانوا يعيشون جنبا إلى جنب مع أهل الإمارات. فإذا تكلمنا عن التسامح، فالتسامح طبعا هو جزء من تاريخ الإمارات ومن تاريخ أهل الإمارات. النقطة الثانية حقيقة الذي تطرقت لها متعلقة بالرحلة السنوية التي تقوم بها بعض قبائل المنطقة الغربية في إمارة أبو ظبي نحو مدينة العين، حيث كانت هناك طبعا الواحات والمياه والاهتمام طبعا بالزراعة وخاصة زراعة النخيل. في الوقت نفسه كانوا الرجال يتوجهون إلى السواحل لأجل رحلة الغوص، وبعد تقريبا وعن انتهاء موسم الغوص الجميع يرجع إلى منطقته في سواء كانت الظفرة أو في ليوة. وهناك نقطة أخرى تكلمت عنها أيضا تتعلق بهذا النظام المتميز اللي عرف أهل الإمارات وتوارثوه طبعا عبر أجيال، وهو نظام الدرور، وهو يعد طبعا نظام متميز في الحساب، يعتمد طبعا على ظهور النجوم، وهي بمثابة كالندر سنوية استخدمها أهل الإمارات تبدأ تقريبا بالأسبوع الثالث من شهر أغسطس. وما يميز هذا النظام الذي يعتبر هو إماراتي أن الكبار في السن قديما حسب ما الآن التقيت حقيقة مع عدد منهم كانوا بإمكانهم تقدير ماذا سيحدث طبعا من أحداث في الطبيعة بدقة متناهية، واعتمدوا عليه طبعا على هذا النظام في خاصة في السفر عن طريق طبعا البحر وفي مواسم الغوص. فهذه من الأشياء التي تميز تاريخ أهل الإمارات فيما يخص طبعا معرفتهم بالعلوم الفلكية في تلك الفترة. أيضا تطرقت إلى أحمد بن ماجد طبعا وما تركه من مؤلفات علمية استفادوا منها بما في ذلك الأوروبيين وبدءا بالبرتغاليين، ومؤلفاته طبعا قاموا بترجمتها وطباعتها الأوروبيين قبل العرب، والتي عرفت بالحاويات أو بالفوائد، وكانت على شكل أشعار ونثر يستطيع ربان السفينة أو اللي كانوا يسافرون في البحر في تلك الفترة أن يحفظوها، وعن طريقها يتمكنون بمعرفة اتجاهات الريح أو اتجاهات طبعا سواء كان الشرق أو الغرب أو ظهور الأنجم وما إلى ذلك.